عسلامة، salut، مرحبا بكم الناس الكل. توا كنا نحن في clinique التوفيق بحذا احمد كافون. انا حليت الفيديو هذايا على خاطر قاعدة نشوف في برشا اشاعات وبرشا كلام في les pages sur Facebook ما يجيوش جمله، كلام خايب برشا. نحن المرض ما نشمتوش فيه، والموت ما نشمتوش فيه، والحبوسات ما نشمتوش فيهم. خاصة المرض، معناها المرض تعظم تتبلي كما يقول. الحاجة اللي صارت الكافون تنجم تصير لاي انسان فينا، تنجم تصير لاخواتنا، تنجم تصير لباتنا، لاماتنا. تصير اللي كنت معناها. تصير حتى اللي كنت، اللي توا معناتها اللي قاعد تسيب في الاشاعات في les pages، راهو عيب وحرام، حرام كبير برشا، على خاطر عبد déjà معناتها اشاعات يقولوا باش يقصوا له ساقيه، باش يقصوا له ساقه، باش ماهيش هكاك الحكايه. نحن كنا sur place نحاولوا شوية من ساقه على خاطر جاتو une maladie très rare تصير من كي واحد يتكيف برشا دخان، العروق نتاعو تتسد. معناتها c'est شو اسمها ال maladie؟ Maladie de Buerger. Voilà، c'est la maladie de Berger كان تحبوا. Buerger، Buerger. Buerger، خاطر فما maladie Berger. Buerger كيفاش تكتب خوله؟ BUERGER. Voilà، مش الاخرى. لا لا. BUERGER، اكتبوها sur internet، ما يسالش، احنا بينا ما نعرفوهاش. C'est à cause de quoi؟ الاكثرية اي عبد يتكيف تنجم تصير له. خاصة واحد يتكيف برشا، معناتها déjà هذايا ينجم يكون نتاع ال tabac و nicotine وكل. معناتها هذه تنجم تكون ربي يعملها الكافون باش برشا فينا زاد معناتها يخموا في الحكاية هذيا وينحيوا الدخان وينحيوا برشا حاجات يعملوا فيها. Donc انا الفيديو ذي حليتها باش نقول لكم راهو لاباس، قام حل عينيه ويتكلم. يتكلم وحكى مع الناس الكل وحكى، déjà عمل intervention مع هادي زعاني في موزايك pour expliquer شنو عنده بالضبط، خاطر برشا عباد حكيت قالت لي سكر واللي انجري، اللي برشا عباد تعرف شنو هي الانجري. Donc هو il a voulu expliquer exactement شنو هي ال partie اللي تقصت معناها من ساقو اللي تنحات، خاطر فما برشا عباد قالت زوز ساقين ولا ربي ومازال ما قامش وفي الكوما وكل شيء، alors قام لاباس عليه حال. كيفاش تعرف، سامحوني تقص هاي. تقصت un appel، voilà donc. Donc الفيديو ذي باش تدعيو له كل بشفاء، واللي يحب يقف مع كافون ويعاونوا مش بالفيسبوك ولا بالكلام. يعرف كيف، voilà. اللي يحب يعاون كافون واللي يقف معاه خاصة من صحابه، مش بالفيسبوك والكلام الفارغ وال statut. يعرف وين يلقاه ويعرف شكون يكلم باش يلقاه ويعرف. يعرف كل شيء. يطلع عليه وما يسالش، هو il a besoin باش يجي صحابه يطلع عليه باش يعرف شكون صحابه، c'est le moment باش يعرف شكون صحابه الصحاح déjà. Voilà، وهو il a besoin توا خاصة بإحاطة نفسية أكثر من كل شيء، أكثر من كل شيء. شوف العباد تحبوا forte، قالت تبارك الله عليه réellement، معناها خاطر قام وقال الحمد لله يا ربي. ايمانه هو الحاجة ربي، ايمان مع ايمانه قوي. هو حاجة باهيه، ايمانه بربي قوي برشا. اللي يحب يعاونوا مش بتقشقش الحناك والكلام الزايد وال partage في التصاور في الفيسبوك. والشماتة، خاصة الشماتة. معناتها الشمات لا في المرض لا في الموت ونعاود لا في الحبس زاده، معناتها تنجم تصير عليك وعلى امك وعلى ابوك وعلى اخواتك وعلى بناتك، على اولادك، على الناس الكل. عبد يقرب لك اي حكايه. الحمد لله هو قام لاباس منها، و c'est une maladie très rare تجي من الدخان. ربي حبه، ابتلاء من عند ربي، هو قابل باللي صار له، فرحان وباش يرجع يغني. ومازال كي جاتو جايزة من chaîne YouTube اسمها شنو اسمها؟ ال bouton d'argent. Le bouton argent en fait، quand tu dépasses 100 000 abonnés في اليوتيوب ولا 100 000 vues، donc تجيك ال bouton argent. جبت كي جاتو الايامات هذوما. الايامات هذوما جاتو جايزه، معناتها كيفاش قاعدين يتوجوا فيه من برا عالميا، فنان معناتها باش يلقى العباد تحبه، توانسة تحبه. يزيو من الاشاعات ويزيو، عندكم ماكم رابحين، خاصة جماعة les pages، خاصة جماعة les pages ما عندكم ما رابحين. يزيو من الإشاعات اللي مش في بلاصتها، قاسوا له شوية من ساقه. نقول لك حاجة، اللي يحب يشوف تنجموا تسمعوا، فما في موزايك ils ont partagé l'intervention تاع كافون مع هادي زعيم، تنجموا تسمعوا. هو يتكلم بصوته شنو قال exactement، voilà. Voilà، ودعي له بالشفاء وان شاء الله يقوم لاباس ويرجع يعمل في الغنايات و des concerts وكل، باش يرجع اقوى من قبل. ان شاء الله. وان شاء الله نحن نردوا بالنا على رواحنا اكثر. واللي يتكيف معناتها ماذا بيه وقيت باش يخمم، يعمل شوية réflexion بينه وبين روحه، ينحي الدخان. ميرسي، بالسلامه. Bye bye.